على التليفون سياده اللواء مدحت بهجت. سياده اللواء، ازي حضرتك؟ عضو مجلس اداره نادي الزمالك. سياده اللواء، ازي حضرتك؟ اهلا يا كابتن خالد، اهلا وسهلا، كل سنه وانت طيب والساده المشاهدين بخير. وحضرتك طيب يعني اعتقد ان المباراه القادمه دي عنق زجاجه بالنسبه لنادي الزمالك، يعني على اقل تقدير انه يتعادل مع فريق جنوب افريقيا خارج الارض اذا لم يفز، يعني وتكون في نتيجه ايجابيه سواء بالفوز او التعادل، حتى يعني يتسنى ليه بقى في العوده انه يلعب 3 مباريات على ارضه، انه يستطيع ان هو يحصد نقاط من اجل الوصول للدور قبل النهائي. طبعا احنا متفشمين في ربنا خير باذن الله، وعندنا ثقه كبيره في اللعيبه. حضرتك يمكن شفت الماتش مع اليوبار الكونغولي. احنا كان موقفنا في الشوط الثاني كنا افضل منهم. الظروف كلها كانت معاكسه لينا بالنسبه اوضاع الفريق او بالنسبه للاوضاع الاداريه في البلد. واعتقد ان النادي الاهلي رغم ان احنا يعني قلنا له المشاكل وقلنا له المقترحات الجديده، ورغم ان بيلينا احنا في الذهاب للكونغو، ورغم ذلك هيعاني اشد المعاناه، وانا بقولها وربنا معاهم وربنا يوفقهم باذن الله. لكن الامور صعبه جدا. اولا يا كابتن خالد، انت بتلعب بيوديك مدينه اسمها بويت نوار، دي بتبعد 165 كيلو عن الديليسيه اللي بنلعب فيها، تمام؟ ولكن 165 كيلو الواحد احنا قلنا هناخدهم في ساعه وربع ولا حاجه، يعني كانه طريق مصر اسكندريه يعني. او اقرب ما بالظبط كده. 14 ده يعني انت كانك رايح طنطا مثلا، ولا يعني بعد طنطا بشويه دمنهور او حاجه زي كده. انما للاسف طلع ان الطريق ده والطريق، يعني انا يمكن اللفظ يمكن يعني يقنعك شويه، طريق حلزوني. مش منحنياته كتير، يعني منحنيات كتير زي طريق العين السخنه. بتاخده 4-5 ساعات كده. خدناه في 4 ساعات، 3 ساعات ونص، 4 ساعات الا ربع. لان حلزوني، ولدرجه ان بعض الطريق جالها حاله من الغثيان والقيء، وقفنا. يعني كنت تابعتهم انا وهم جايين، واحنا راجعين نفس القصه. الطريق صعب جدا، وللاسف النادي الاهلي مضطر ان هو هياخده برضه، لانه هينزل في بوينت نوار وهيطلع برضه بالاتوبيسات على الديليسي اللي هيلعب فيها المباراه. طيب اسال حضرتك سؤال عشان نخش في الموضوع على طول. النادي الزمالك مين هيكون رئيس البعثه ان شاء الله؟ بكره يعني باذن الله. انا طالع باذن الله ان شاء الله. انت دائما بيتفائلوا بحضرتك يا ست اللواء. ربنا يوفق الجميع، ربنا هو اللي بيوفق، ومجهود اللعيبه باذن الله يكون خير باذن الله. تمام. واحمد حسن مسافر هو وعبد الواحد السيد على ما اعتقد. بعد المباراه النهارده الكابتن حلمي طولان هو اللي هيحط القايمه، وطبعا الكابتن عبد الواحد والكابتن احمد حسن ما احناش في غنى عنهم، ولكن في النهايه ده قرار جهاز فني. واعتقد حضرتك سمعت المؤتمر الصحفي النهارده للكابتن حلمي، واللي اكد فيه ان قرار عدم سفر الاداره مالهاش علاقه بيه خالص. تمام. على العموم ان شاء الله تسافروا بكره 11 بالليل، وان شاء الله ترجعوا بنتيجه ايجابيه باذن الله، خصوصا في ظل النقص العددي الشديد اللي بيعاني منه نادي الزمالك في غياب احمد جعفر وفتح الله، وقبلها اللعيبه المقيده زي احمد شناوي وعبد الله سيسي وكل اللعيبه اللي كانت مقيده ورحلت صبر الرحيل عن نادي الزمالك، وابراهيم صلاح. نتمنى يا رب التوفيق للعيبه اللي موجوده ان شاء الله، ويقدروا يعملوا نتيجه ايجابيه ان شاء الله. كابتن خالد، احنا سافرنا ب 16 لعيب، عشان البعض كان بيعلق على المباراه بيقول تغييرات ومش التغييرات. سافرنا ب 11 لعيب، منهم 2 حراس مرمى. تمام. كان في 4 على الدكه غير حارس المرمى، نزل 3. كانت التغييرات هتتم ازاي؟ ورانا دولة حاجه، انت سامعك في الاخر وانت بتتكلم عن اللعيبه اللي مشيت والتعاقدات الجديده. انما الحمد لله ان انت يعني قلت ان الضيق ذات اليد بيمر بجميع الانديه المصريه. تمام. انا النهارده عشان اجدد للعيبه واجي بتكلم معاها، وهم طبعا انت عارف اللعيبه بتاعتنا واللعيبه بتاعت النادي الاهلي، اللعيبه الكبار بيبقى لهم رينج معين، هو ابتدى ينزل زي ما حضرتك قلت، انما هم متمسكين. فاحنا كنا بنعاني اشد المعاناه من عمليه التجديدات وعمليه التعاقدات الجديده. يعني الكابتن عرف السيد اللي حضرتك بتتكلم عليه بعد الاتفاق، احنا اتفقنا وقلنا ندفع شيك هيتاخد في اخر اغسطس. انا عارف طبعا الظروف الماليه ما بتخليش معظم الانديه، واحنا ما بنلتزمش بالمواعيد غصب عننا، ولكن ده كان في مقدورنا، يعني ما فيش تقصير. يعني احنا ايه بس يا سياده اللواء معلش انا اسف بختلف مع حضرتك. انا دلوقتي بقعد مع الجونه بقول لهم هديكوا شيك اخر اغسطس، خلاص انتهت القصه. لكن ما ينفعش اقول لهم هديكوا فلوس نقدي
ويجوا يفاجئوا ان في شيك. يعني ده اخلاء بالاتفاق. انا بقعد مع الناس بقول لهم 1 2 3 دي ظروفي، انتوا موافقين اوكي انتهت القصه. لكن ما يفاجئش النادي الجونه ان بعد الاتفاق على شيء معين بيتم تغييره في الثانيه الاخيره، فبالتالي ده شيء غير طيب اداريا، لان انا لما اجي اتفق على شيء لابد ان انفذه. والحقيقه انا ما كنتش حاضر الاتفاق، والدكتور عبد الله ما اعرفش كان الاتفاق مع الاداره قبل ما يكون مع الجونه كان ايه، ولكن طبعا انا مش عايز اخش في موضوع فرعي. صحيح. انما احنا بنتكلم في الجوهر ان فعلا كل الانديه والزمالك على راسها ما عندناش موارد ماليه. انا عايز اقول لحضرتك حاجه، احنا بندفع اكتر من مليون جنيه شهريا يا كابتن خالد مرتبات موظفين وليس مرتبات، ومفيش فلوس، مفيش عائد. يعني حضرتك عارف طبعا وداخلين على العيد وربنا يعلم المرتبات الموظفين دي. يعني مش عايز اتكلم، مش من حق ان اتكلم باسم حد، ان المرتبات الموظفين دي بنقدر ندفعها لهم ازاي شهريا. تمام. ومحافظين بنسبه كبيره جدا على دفع المستحقات دي مرتبات الموظفين عايشين بيها. تمام. في معاناه وفي كل حاجه، ولكن انا عايز اقول لحضرتك ايه، لا في تقصير ولا في تجاهل ولا نسيان ولا الاداره نايمه على ودنها، في ضيق ذات اليد، وبنحاول على قد ما نقدر ان احنا نوفي باحتياجات النادي. يعني شكرا سياده اللواء مدحت بهجت رئيس